فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، تحدثنا في لقائنا السابق عن الجن باعتبارهم من الغيبيات، من الأمور الغيبية التي يجب أن نؤمن بها لأنها وردت في القرآن. كيف يمكن لنا أن نتجنب شرور الجن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أنا أركز على ما قلت حضرتك، نحن نؤمن بالجن لأنه ورد أو أخبر عنه في القرآن، أن هناك كائنات اسمها الجن ولها مواصفات كذا وكذا، ولكن هو ليس من أصول الإيمان. أنا أؤمن به كما أؤمن بأخبار القرآن عن أي شيء. إذا كنت لا أستطيع كمؤمن أن أكذب القرآن فيما أخبر عن، سواء كان عن التاريخ، عن الأمم، عن كل القصص دي، كما لا أستطيع أن أكذبه، وإن كذبته أخرج من الإيمان. كذلك موضوع الجن من هذا القبيل. أنا أريد أن المستمع الكريم يفرق بين أمرين، بين الإيمان بالملائكة والإيمان بالجن. الإيمان بالملائكة أصل من أصول الإيمان. لو لم أؤمن بالملائكة انهدم الإيمان تماما. لا يمكن الإيمان بالله مع عدم الإيمان بالملائكة. لكن الجن، هل الإيمان بالجن هل له نفس المنزلة؟ بمعنى أنه أصل من الأصول المذكورة، وأصول الإيمان مذكورة ومحددة وبينها النبي صلى الله عليه وسلم. الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر، وخلاص وأغلق هذا الباب. إذن الإيمان بالجن ليس باعتبار أن الإيمان بهذا الكائن هو نفس الإيمان بالملائكة، لا. أنا أؤمن بالجن لأنه كما تحدث عن السماوات والأرض، وكما تحدث عن خلق الإنسان، وكما تحدث عن النطفة، وكما تحدث عن قوانين الكون والنواميس، تحدث عن الجن. هنا يلزمني الإيمان من هذا الباب، وإلا سأنكر نصا قرآنيا بالضبط. أتى من عند الله سبحانه وتعالى. نعم. ولذلك يجب الإيمان بالجن. ليه؟ بسبب إيماني بالقرآن. الربط ده مهم جدا طبعا. بعد ذلك حضرتك كيف نتقي؟ وطبعا ليس هناك إلا الدعاء والتحصن بالدعاء وبالالتجاء إلى الله سبحانه وتعالى بالأذكار. والأذكار هي معناها الأدعية في الصباح وفي المساء وقبل النوم. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. نحن حين نطالب أنفسنا ونطالب المؤمنين والمسلمين بذلك، لا نطالبهم بشيء غريب عن الإسلام وعن روح الإسلام وعن مقاصد الإسلام. بالعكس، من متن الإسلام ومن عمق الإسلام الدعاء. فالدعاء هو الذي يوقف القضاء، طبعا ذاك لا يرد القدر إلا الدعاء. فهو إذا كان يرد هذا، فمن باب أولى أن يرد كائن. وبعدين مطلوب التعوذ من شر الجن ومن شر الإنس أيضا. أنت حضرتك أو أي إنسان حينما يشعر أنه مظلوم وأنه بعض الناس يؤذونه، يلجأ إلى الله أن يصرف عنه هذا الأذى. الأذى الإنسي نفس الشيء، يصرف هذا الأذى. وفي مثلا وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. فالإنسان عليه أولا في آية الكرسي، دي مهمة جدا. في برضو بعض الأدعية. النبي صلى الله عليه وسلم كان حينما ينام كان يجمع بين كفيه وينفث فيهما 3 ويقرأ قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، ثم يمسح بهما وجهه وما استطاع من جسده الشريف. كان يفعل ذلك 3. هذه وسائل الوقاية من شرور الجن. الدعاء. ماذا عن العلاج بقى؟ لو هناك من يدعي علاج المس بالقرآن، مس الجن، وهناك من يعتقد أن الجن من الممكن أن يلبس بشرا، يدخل في جسد الإنسان، هل هذا صحيح؟ الكلام في هذه الأمور حقيقة كلام كثير جدا طبعا. لكن لو تسألني عن كلام المحققين من العلماء، لأن هذا الموضوع شكل حقيقة خطورة على حياتنا كأمة. هناك قنوات تلفزيونية بتبث إعلانات عن من يعالج المس أصبح يرتزق به بالقرآن. الأخطر أنه أصبح كثيرا شماعة
تعلق عليها أخطائنا. يعني الإنسان بدل ما يراجع نفسه أنه ما سبب هذه الظاهرة وليه وصلت لكذا وإيه الحل، لا، وخاصة تنتشر أكثر في حالة عند النساء، لأنه دائما يوعز إليها من صديقاتها من كذا، لا ده أنت ملموسة ممسوسة، وارتبط بها الزار على سبيل المثال، انشق منها عملية الزار لطرد الجن. شوف يا سيدي، ألخص لك النقاط اللي مطلوبة من المؤمن. أول شيء، ليس للجن على الإنس سلطان على العباد الله الصالحين، هو يستضعف الإنسان الضعيف. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إذا التزمنا بالدعاء وقراءة القرآن نعم، إذا استقمت والتزمت هيبقى في وقاية، في مسافة طبعا. ده لا يمكن، ودين بنص القرآن ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. فإذن هو ينفرد، وحتى انفراده ليس انفراد تلبس، معنى أنه يلبس ويتكلم لا، ونسمع والصوت طالع منه صوت مختلف عن صاحب هذه أمور الجسد. يعني اسمح لي أقول لك يعني أنها كلها خيالات أو اختراعات. قوة الجن في الوسوسة والإضلال، ولذلك القرآن لا يتحدث في إلا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، يعني على صحتهم وعلى مثلا أعمالهم، لا، سلطان في أنك أنت تضلهم أو لا تضلهم. فسياق الآية هكذا، يعني يعترف بسلطان الجن، ولكن أولا ليس على العباد الله المخلصين اللي هم الذين يعني يتقون الله، وثانيا أن السلطان بمعنى الإضلال مش التلبس. لا لأنه قال له عزتك لأغوينهم أجمعين، ومش قال له عزتك لا يعني أدخل في أجسامهم وأمرضهم وأبدا، ويقول لك أنا هطلعه من صباع رجله وعلى صباع رجله وعلى صباع رأسه. الكلام ده كله يعني ظهر فيما بعد. مثلا بعضهم يستدل يقول لك الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ودول أخواننا اللي هم يعني عايزين يثبتوا مسألة المس، يثبتوا مسألة الجن، وتعالوا ده أنت عليك عفريت وأنت عليك جن. الكلام ده أبدا. هذه الآية تصوير لآكل الربا يوم القيامة، وإلا كما قال الشيخ الغزالي شيخنا رحمه الله، قال طيب ما شوفوا لنا أكلت الربا إسرائيل كلها بتاكل ربا والغرب بتاكل، فين شفناهم فين بيرقصوا كما يرقص الذي يتخبطه الشيطان من المس. هذا تصوير يعني شنيع لآكل الربا يوم القيامة. أخذوا هذه الآية وقالوا أنه ده يعني فعلا المس موجود، وإزاي تنكر المس والقرآن بيقول القرآن مش القرآن، أنت مش ما فهمتش القرآن. يعني دي نعتبرها تجارة للتربح. هذه تجارة، بيها على هذه الناس. تجارة ولا كلام. دور الجن دور وسوسة وغواية، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، وهنا دوره كدور الإنس بالضبط. زي لما أخذ صاحبك اللي هو يعني يضلك، وبعدين أن واحد حيتزوج جنية من الإنس، أو أنا الكلام ده طبعا نراها في الأفلام، في أفلام السينما، بس في النهاية أفلام. إحنا الآن نتحدث عن حقائق القرآن اللي الإنسان ملزم بها. يعني مثلا والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا، من أنفسكم، من أنفسكم، من جنسكم، من جنسكم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. طيب أنفسنا يبقى معناها شوف الزواج مقصور بالإنس، فلا يمكن أن نصدق أن جنا يمكن أن يتزوج من الإنس أبدا. هذا لا يحدث، مستحيل، وهذا كذب. يعني أنا عندي الشجاعة أن أقول أن هذا كذب، وهذا ارتزاق، وهذا تضليل لهذه ده في وسائل إعلامية كثيرة جدا تشجع على هذا مولانا، وقنوات تلفزيونية تبث إعلانات، والناس تصدق وتدفع من الأموال يعني مبالغ كثيرة جدا لإخراج الجن أو يعني هذا الموضوع بالنسبة لي بيخرب التفكير. بيخليك عايش وبتفكر أنك أنت يعني، أو هذا الذي يعتقد في هذا الكلام
هو إنسان عنده انفصام شخصي بين الواقع وبين الحقيقة، عمره ما حيركز في الحقيقة، إنما دائما أي مشكلة في الحقيقة يفسرها بأن العالم الثاني المرتبط به هو اللي أثر عليه. السيدة مثلا التي زوجها مش عارف تظن أنه في وتروح لهذا الرجل والرجل يقول حاضر حضر لك مش عارف إيه وحيحصل لك بعد بكرة وحيحصل لك كذا وخذ بالك شوف بنص القرآن أن الجن لا يعلمون الغيب. خذ الآية الأولى هاي. نفس الجن قالوا في سورة وأن لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. في آية تانية في نفس سورة الجن عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. كمان قصة سيدنا سليمان وأنه لما مات متكئا على عصا وأخذ عاما وهم شغالين لأنه يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل، هم شغالين بيعملوا له وفاكرينه حي. فلما ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، نملة أكلت العصا، أكل العصا لحد ما وقعت. طيب وبعدين فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. فده بيوضح قدرتهم. يا ريت ده احنا سنة شغالين وبنبني ونعمل ونشيد ولو كنا يعني علمنا أن هذا الرجل مات أو الذي سخرنا مات ما كناش تعبنا، ما لبثوا في العذاب. فبعد ما يقول القرآن أن الجن لا يعلم الغيب، ازاي تروح تقول والله شوفوا لي الحاجة دي مين سرقها أو مش عارف هيحصل إيه. وللأسف الشديد في يعني برا موجود يعني حتى رؤساء دول برا يستشيرون لهم طقم من الناس اللي بيستشيروه يعني مرتبط بالتنجيم طبعا. نعم. فإذا مهمة الجن أنا لا أخشى الإنسان، الواحد لا يخشى الجن، مفروض المؤمن بالله لا يخشى الجن أبدا بل يقهر الجن ويعني فعلا وتحفظ منه تماما ولا يستطيع الجن أن يخترق أو من قريب أو بعيد. فكرة ربما هذا السؤال موجه للصغار، فكرة أنه الجن بيطلع في الضلمة. فكرة ربما هذا السؤال موجه للصغار، فكرة أنه الجن بيطلع في الضلمة أو العفريت طبعا ما هو يعني دي من الأمور اللي احنا بنغذي بها أطفالنا. مش أطفال ده والله يا ستات تخاف من الضلمة. رجال إيه رأيك؟ رجال لو أقول لك لا أنا ما، وكان زمان مثلا عندنا احنا في بلادنا في القرافة أصل بلد مثلا ما كانش في كهرباء، لو واحد مثلا في الناحية الثانية جاءت غربت عليه الشمس ببيت عنه. ليه؟ لأنه إزاي ما وفيها إيه؟ ده بالعكس ده الأموات أأمن ناس، ولا حيقوم ولا حيؤذوك، لكن غزوه بأن الحتت دي في مش عارف فلان مات إيه يطلع دمه إيه العفريت. فهذه هذا كلام فارغ. المفروض طبعا ده كلام فارغ، والمفروض على القنوات أن تتفرغ لهذا الكلام. إنما مش مثلا والله أنا تعال وعندك كذا وبعدين يمثلوا ويجيبوا لهم واحدة عارفين قصتها وهي تتكلم وبعدين طبعا يقول لها كذا وبعدين يجيبوها مرة تانية يقول حصل. عشان نسب المشاهدة مولانا. لا ده فلوس. نسب المشاهدة تعلى فيجيبوا. بس عيب لما تبقى الفلوس أخطر من عقول الناس أو أهم أو أغلى من عقول الناس. وعيب لما يكون ثمنها تخريب عقول الناس وتزييف وعي الناس وإضلال الناس والكذب على الناس. الأمم لا تنهض بهذا الأسلوب إطلاقا، تنهض بمواجهة الحقيقة والدوران حولها ومعرفة كيف تحل مشكلة، كيف حقيقة المشكلة إيه وكيف تحل. ولكن فعلا فلسفة المال هي التي تتحكم في الجميع. يعني ماذا أكسب، ماذا أضع في جيبي، ده قبل الأخلاق، قبل العقول، قبل العمل، قبل كل شيء. كيف تتوقع لأمة يسود فيها إعلام كهذا أو دروس بهذا إلا أن ينتحر الطالب اللي هو حوت الأزرق؟ ولا بالله عليك ده يعني وضع. طيب وبعدين يعني أنا كنت أتوقع من دار الإفتاء مثلا وشكرا لها فعلا وحسن أنها أفتت أن الانتحار حرام. لا هو مين ما عرفش الانتحار حرام؟ ده المفروض يقدم مشروع من دار الإفتاء بالتعاون مع الأزهر. المفروض احنا نعمل كده، أن احنا نطالب مجلس الشعب
بأن يغلق هذه المنافذ. الله، هو من السهل يا أخي لما شاب متميز ينتحر ويقولوا له القي بنفسك جرس إنذار كبير يجب أن يدق الآن. طب لأنه هذا المسكين الذي مات أو الذي انتحر مفرغ تماما، ما فيش عنده، لم يجد أحد يملأه، لا أحد يملأه، ومناعته بقت صفر. ما فيش مناعة، ما فيش مناعة فكرية، ما فيش مناعة ثقافية، ما فيش مناعة إيمانية طبعا. أوروبا مش كده، مع أن هم اللي ابتدعوا الكلام ده، لكن مش كده أبدا. وده اللي خلاني يمكن دخلت في المسألة دي، أن حضرتك قلت لي الصغير بيقول بالضلمة في بيطلع في الظلام، بيطلع في دورات المياه. لا يا سيد، هو الشيخ غزالي جاله واحد، وأنا كنت أتمنى أن أقرأ هذا النص يعني، وقال له والله هو شكى من هذه الظاهرة، قال يعني أنا تجيني الناس أحاول أقرأ عليهم علشان أصرف الهواجس اللي عندهم، متمسك بأنه ملبوس. فجاء له قال له مالك؟ قال له والله في جن لبسني. قال له ليه ما تلبسش الجن أنت؟ ما أنت طويل وعريض. وبيصف قال له طويل وعريض وعضل. قال له طب أنت ليه بتلبس الجن؟ هو اللي يلبسك ليه؟ وبعدين قال يعني الجن متخصص في لبس المسلمين بس، ما يروحش لواحد ياباني يلبس ولا واحد ألماني. الكلام ده مكتوب في كتاب الشيخ محمد الغزالي اللي هو السنة النبوية بين أهل الفقه وأهل الحديث. كتاب يعني يجب أن مثل هذا الكلام. الشيخ شلتوت نفسه رحمه الله يعني ينكر كل هذا الكلام. ده كنساء، في نساء كثريات بيعتقدنا في مسألة العمل والحجاب. لا، هذا كلام فاضي وكلام فارغ. وحقيقة ده لأن السيدة من دول مش فاهمة المشكلة فين. مش فاهمة المشكلة فين. قد تكون قصرت مثلا في إعداد بيتها، في مثلا زوجها انصرف عنها فتعمل له عمل، تعمل له حجاب، وتروح تحطه تحت المخدة، تحطه تحت المخدة. لا، والتاني بقى هو عارف التاني أنه ده كلام ما بينفعش، اللي هو بيعمل الكلام ده، فيقول لا معلش كمان صبري علي، مش عارف ايه، والله هاتي عشان هيستدعي مش عارف الجن من فين. مسائل الزار مثلا ليه انقرضت الآن مسألة الزار؟ إذا كانت حقيقة فعلا موجودة مولانا برضه، نادرة. لا، نادرة جدا. نادرة طبعا، نادرة جدا. أنا أيام لما كنت صغير ده كان كل بيت فيه زار، وحتى الواحد كان ودانه تروح من الطبل والراق طول الليل. لكن بدأت تنحسر لأنها ظاهرة غير حقيقية. فمسألة الجن احنا المطلوب منا نؤمن بهم أنه كائنات غيبية، نؤمن بأنهم زي البشر يتزوجوا ويموتوا مكلفين يدخلون النار، منهم من يدخل النار، منهم من يدخل الجنة، منهم الصالح ومنهم ما دون ذلك، منهم المسلم، منهم القاصد، يتزوجون بطريقة لا نعلمها. لا يستطيع أحد أن يقول لك أني الجن ما يتزوج جنية بيحصل كذا أو كذا وكذا، مستحيل. لأن هذا العالم لا نعرفه إلا من خلال عالم غيبي، لا نعرفه إلا من خلال نصوص معصومة تقول لنا كذا. النصوص التي جاءت لم تتعرض لهذه الأمور. كل ما في أذهاننا من القصص دي يعني استنتاجات وتخيلات. الجن لا يستطيع أن يتسلط على المؤمن القوي. إن تسلط على المؤمن الضعيف فإنما يتسلط عليه بالوسوسة وبالإيعاز وبالإغراء. الجن لا يعلم الغيب بنص القرآن. فمن العبث إذن أن أطلب من الرجل ده يقول له والله شوف لي مش عارف إيه وهيحصل إيه، وأقول له أو واحد عايز يتزوج يروح يقول له لا ده أنت مش عارف من برج إيه وبرج إيه وبرج إيه وبرج. لم يحدث شيء من هذا أيام أن كانت الأمة الإسلامية تعتصم بكتاب الله سبحانه وتعالى. إذن وجود الجن ليس خرافة، لكن هناك بعض الأفكار. لا، ليس خرافة. نحن لا بعض الأفكار الذي يقول الجن خرافة مكذب للقرآن الكريم. نبقى في الموضوعات التي يجب أن نؤمن بها في العقيدة، وننتقل إلى القسم الخاص بالسمعيات، وهي الأمور النقلية التي ثبت ذكرها في القرآن والحديث النبوي. السؤال الذي يطرح نفسه في بداية هذا القسم: هل هناك حياة في القبر؟